السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة العائلة الكبيرة، قناة المحبوبة، قناة الجماهير، قناة اللي toujours نتوما تتبعوا فينا، اثاث الثقة toujours ترحب فيكم معنا هنا في القليعة ولاية تيبازا. la chambre اللي جبناها كالعادة كل week-end نجيبوكم la chambre ما شاء الله، la chambre dark اللي سميناها la chambre dark، حاب يقول la chambre noire مخدومة بال mat، la couleur باهية باهية، و le bois تاعها c'est le bois rouge، حاب يقول bien stické تاع sticage. نولي la chambre هذه اللي خدمناها toujours، نبدا لكم هنايا ب les spots تاعها خدمناهم هنايا في ال bleu، la finition حاجة الله يبارك ما شاء الله، la finition كامل bien finie. خدمنا ال côté gauche تاعها، الباب تاعها côté gauche هي toujours حاجة تاع ذيق، حاجة تاع كيما يقولوا ما تخافش كامل. خدمناها هنايا درنا لها ال miroir في ال noir، حاب يقول fumé، ودرنا لكم هنايا design ب sculptage، design ب sculptage à carreaux. نولي toujours côté gauche تاعها فيها اربع دفات، واحدة اثنين ثلاثة أربعة و toujours الخامسة. درنا لكم ال derrière تاعها في le blanc، حاب يقول كاسيناها مع الطاجيرات تاعها. نولي côté milieu، حاب يقول الوسط تاعها، الوسط تاعها اللي فيها كالعادة toujours دفة طاجيره لهنايا، وعندك dressing وين يعلق المراة والراجل القش تاعهم، خدمناها la finition حاجة خشينه ما شاء الله. نولي toujours ال côté droite، côté droite كالعادة باب تاعها بالزجاج في ال fumé، و toujours l'incision à carreaux. خدمنا لكم، حاب يقول حنا toujours نتبعوا la finition باش كيما يقول لك المتابع الكريم ولا ال client تاعنا اللي يكون في البعيد ما يخافش، السلعة كي توصلوا كيما راه يشوف فيها حاجة الله يبارك. نولي toujours côté droite ربع دفات والدفه الخامسة، حاب يقول المراة تقدر تستف القش تاعها double هنايا. Le lit تاعو كالعادة استحسناه في الخدمة، خدمناه بال capitonnage en gris، حاب يقول لوساخ ولا حاجة ما يبانش فيها، anti-tache حاجة الله يبارك. ودرنا له هنا design، حاب يقول هنا درنا له حاجة كيما يقول لك كي الصالون، كي تشوفوه style salon، خدمناه كامل en bois، toujours le bois rouge، اللوح الاحمر، الخشب الاحمر. Le lit تاعو اللي فيه متر وستين على متر وتسعين طول تاعو. نولي لهنايا l'avant تاع ال lit تاعو، le petit dossier تاعو toujours capitonné، toujours modifié، حاجة ب la finition الله يبارك ما شاء الله. Les tables de nuit تاعو، les tables de nuit خدمناهم style basse، حاب يقول يجوا هابطين حاجة كيما يقول لك bien finie. Toujours هنايا ب l'incision هنايا la finition تاعها الله يبارك، la finition تاعها الله يبارك، وقاعدة زجاجيه تاعها من الفوق. La coiffeuse ديالها، la coiffeuse ديالها style L، خدمنا la coiffeuse تاعها. حاب يقول les clients دومونداو لنا بزاف le bureau L، هاد الخطرة دوموندينا له في le bureau L، خدمنا له la finition تاعو فيه ربع قجارات، حاب يقول هنايا les tiroirs ربعه، هاي la finition فيه ربع قجارات. عندك هنايا المراة تقدر تشوف روحها كامل هنايا، حاب يقول تشوف روحها la finition تاعها، حاب يقول تقدر تشوف روحها المراة في كلش. قاعدة زجاجيه كي الكبيرة كي الصغيرة، حاب يقول لتحت والفوق، قاعدة زجاجيه toujours en bois، toujours le bois rouge. هذا الثقة باش تيق روحها مع ال client. نولي le pack le prix، دوك نقول لكم le prix تاع la chambre هذه اللي تاع ال week-end. حاب يقول اليوم رانا الخميس، غدوه الجمعة، حاب يقول toujours هذا الثقة مفتوحين، اتصلوا بينا، ارواحوا مرحبا بكم، حاجة ما تخصكم. Le pack هذايا لي سوا فايت 5 ملايين et quelques، حنا تشري عندنا ب 3 مليون. Matelas détente premier choix، semi coffré، pouf تاع عروسه، بوف رانا درنا لكم le même couleur مع la chambre، ال porte-manteau وزوج مخايد والمسند. هذا le pack كامل تشري عندي غير 3 ملايين وحاجه كما يقول لك تساعد كاع les clients تاعنا، تساعد المشاهد الكريم. هذا الثقة كما عودتكم، السعر تاعها راه ب 12 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. حاب يقول انت تتصل la chambre dark هذه توصل عندك حتى لدارك، حاب يقول حاجة ما شاء الله. كالعادة في الختام نشكر كامل اللي زارونا اليوم في المحل. حنا رانا هنايا باش toujours نفرحوكم وانتم تفرحوا بينا. انتم اتصلوا برك، حنا رانا هنايا غير باش نخدموكم. حنا نكونوا ان شاء الله من عند الله السبه باش نكونوا حنا ثقة بيننا وبين ال client. واش حاب يقول؟ حاب يقول نحن الاصل والباقي تقليد. اتصلوا بينا، سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد. نحن الأصل والباقي تقليد.